فيما سبق بالختام بدي أهدي هذا الفيديو لروح الراحل محمد شحرور وفاء إعرابا عن شكري العميق له، وبدي أهديه أيضا لدكتور وديل إيكلمان والله يطول بعمره. أنا بتواصل معه على طول وهو إنسان جدا يحمل هذه الروح الجميلة، فإن شاء الله يكون سعيد بهذا الفيديو وقت يشوفه. وأيضا بهديه للدكتور أندرياس كريسمان لأنه كان عمل متميز جدا وقدر أنه يوصل لمستوى المطلوب منه، خاصة بنقل هذا الفكر إلى الغرب. والدكتور ديل إيكلمان هو أول إنسان إجا على سوريا سنة 1996 بخاص، وقعدت أنا وياه مدة أسبوع كامل يوميا يسألني وجابه ناقص. فذاك الوقت كنت أنا مطلع كتاب الأول والثاني والثالث كان على أبواب يطلع، ما الإسلام والإيمان كان لسه مو طالع. وفي عام 1997 دعيت إلى مجلس العلاقات الخارجية في نيويورك، وكان هو موجود في هذا، وقدمت أفكاري الرئيسية. في عام 1998 كمان دعيت إلى الأمريكان ايجنسي انفورميشن ايجنسي، وحضرت المؤتمر الدراسات الشرق الأوسط في شيكاغو، المؤتمر السنوي، وظليت هنيك 21 يوم وشفته هنيك في المؤتمر، وكان في مناقشات بيناتنا. هو أول إنسان قدم أفكاري في الولايات المتحدة الأمريكية. فبقدم لكم الدكتور ديل، وهو صديق عزيز جدا. هو سوى تقدم إلى الكتاب الإنجليزي، وقعد شارك في ترتيبه لمواضيع أي أول وأي بعدين كمان له يد فيها. فبقدم لكم دكتور ديل إيكلمان يعطيكم تاريخ الأفكار، كيف دخلت الأفكار إلى العالم الغربي. تفضل. أشكرك دكتور شحرور. كان يسعدني يوم الجمعة هنا في قبلكم يعني غير رسميا من يوم الجمعة فوق أنا أعرف مقدرك في اللغة الإنجليزية، وهذا ممتاز جدا. ويمكن تسألني إذا نتكلم باللغة الإنجليزية علاش تلقي بالمحاضرة أو تداخل باللغة العربية. يمكن هذا مرتبط بموضوعي اليوم، الريسبشن أو كيف الناس في أمريكا وفي أوروبا يقرأ دكتور محمد في لغات غير. كان in English I think. In English I think. تفهمني أو ما تفهمنيش؟ أوكي. ولكن غرضي هذا مثلا انتم مركزين على الأفكار محمد شحرور، وانتم لابد عندكم مقدار قوي باللغة العربية. ولكن الآن شيء سعيد لي عندكم هذا يكون كيف تقدر تشرح الكتابات والأفكار دكتور محمد في لغات من غير اللغة العربية. وهذا يطلب ماشي المقطع باللغة الإنجليزية فقط، ولكن هو فرنسوية وكذلك اللغة الألمانية. هذا يقدر أيضا مفاهيم السياق أو المجرى الكبرى لهذه الأفكار. وإذا أنتم تسمعني باللغة العربية ولغتي ومقدري باللغة العربية ماشي عالي جدا، ولكن يكفي. يمكن تقدر تفهم يمكن الصعوبات اللي يتكلموا أو يشرحوا الأفكار عند الآخرين. لسبب أنا كنت أعرف الدكتور محمد لمدة طويلة جدا، وأحب أفكاره، ويساعدني ليشوف ليقابل بناس في العالم الإسلامي مثله ومثل وبعض الآخرين
الذي يحول ليعبر اللغات والأوطان ليشرح لقاء جديد والفكر النقدي في المجال الديني. وإذا لهجتي ثقيلة جدا، هذا this will remind you تذكرك منين انتم تحولوا لتشرح أفكاره باللغة الإنجليزية أو من غيره عن الصعوبات ماشي في الاختيار الكلام فقط، ولكن أيضا في الريسبشن، استسلام الأفكار في نفس الوقت. وهذا السبب كنت أختار، إذا الدكتور محمد يمكن يلقي بالكلام سعيد جدا، عندي شوية من لهجة من مدينة شيكاغو مثلا، عن هذا يذكرنا على الصعوبات في هذا. وعندي بعض النقاط. النقطة الأولى يمكن مهمة، في أي لغة، أما الصينية، اللغة العربية، الإنجليزية، الفرنسوية، كذلك الإسبانيولية، واحد يقدر يكتب أو يفكر على الفلسفة أو الأفكار قوية ومهمة يؤثر كثير من الناس في أي لغة، ولكن الترجمة من اللغة من سياق واحد إلى سياق ثاني صعيبا جدا. وأهم شيء مثلا إذا واحد يقرأ الكتاب القرآن، كيف يقدر يقرأ هذا الكتاب في التسعينات، وكيف مع مرور الوقت مع مرور الزمان واحد يقدر يقرأ نفس الأفكار في 2009، أو إذا نفكر على المستقبل في 2020. هذا صعب جدا، ولكن هذا أفضل أن نفتح الأمر الآن وما نصبر إلى ما بعد. الآن الدكتور شحرور معنا، وأنا وأنتم تقدر تسووا إيش هذا، علاش كنت تطور هذه الفكرة كذلك وماشي في طريق ثاني. ولكن بعد هذا كما في أي أفكار مهمة جدا، خاص الناس يفكر على المستقبل وكيف واحد يقدر يشرح نفس الأفكار في 5 سنوات، في 10 سنوات وكذلك. مثلا في العالم العربي أهم شيء الآن عن العدد الكبير من الطلبة يأخذ الشهادات في دراسات العالية يكبروا دائما. وأنا أخلي معكم ليفكر على القيمة الvalue من الشهادات. يمكن هذا ماشي نفس الشيء، ولكن الآن هذول الناس مع المقدر اللي يقرأ الدكتور محمد يختلف عن حتى هذا الذي كان موجود منذ 20 سنة وفي أمريكا وكذلك نفكر أولا يمكن، وهذا فكرة على مشكلة تعبير الحدود بين الثقافات وبين اللغات. على مثلا العالم الاجتماعي الألماني المشهور ماكس فيبر. ماكس فيبر هو مات في 1920. كان يعني كتابه الأهم كتابه يمكن كان Economy and Society، الاقتصاد والمجتمع. نشر هذا الكتاب في 1922 بعد موته. يعني أبواب منه كانوا منشور ما قبل لابد وكان مهما جدا، ولكن هذا كان 15 سنة بعد موته أو وفاته أن ينشر الكتاب باللغة الإنجليزية. 15 سنة. وهذا الذي كان يترجم كتابه على الحقيقة
وأنا يعني ما تلفت بارسونز ما كان يفهم الكتاب. ترجمة كان يغير كتابه في شكل مهما جدا، وهذا كان الترجمة موجودة. والآسف لي أقول هذا قدام أندرياس، ولكن مع الأحداث في الحرب العالمية الثانية، يعني اللغة الألمانية كان يقرأها أقلية من الأمريكان والأوكران قبل الحرب، كان يقلل عددهم بعد الحرب، ولكن الآن يرجع هذا. ولكن كنا نصبر حتى 1968 على ترجمة الصحيحة من اثنين علماء في علوم الاجتماعية، كلاوس فيتيك يكون كان يترجم الكتاب من الجديد في شكل ممتازة. 50 سنة تقريبا قبل ما كان عندنا واحد ترجمة، والآن نشكرك أندرياس على هذا. ما نصبر حتى نسبة القرن للترجمة الصحيحة. عندنا شيء قدام الآن مع النقاط النقدية وكذلك. أوكي، نمر من ماكس ويبر إلى نموذج أخرى يعني to remind us، يذكرنا على صعوبات الترجمة. في واحد العالم في النظارة السياسية الألماني الثاني، يورجن هابرماس، يساري مهما جدا في أفكاره، نشر أطروحة يعني أطروحة الآن في 62 في اللغة الألمانية. أغلبية الناس في أمريكا وإنجلترا وكذلك كان يمكن يسمع شيء عنه، ولكن ما كان يذكر كثيرا للعالم اللغات. وهذا كان في 89 فقط، في سنة 1989 أن ترجم كتابه الأساسية إلى اللغة الإنجليزية. وفي نفس الوقت الترجمان، وهو أستاذ في الفلسفة في جامعة نورث ويسترن، كان يأسس حلقة دراسية، وقلت في هذه الوقت الناس من سانت لويس، من شيكاغو، من آن أربر في ميشيغان ومن غيره، كانوا يجتمعوا شهريا في إيفانستون إلينوي بجنب شيكاغو للحلقة الدراسية ليفهم أفكار هابرماس. هابرماس كان عنده الأسلوب اللي يكتب شوية مثل دكتور محمد. هو الكتب ديالو مالو كتب من كيلو كل واحد، يسمحني يقول هذا، ولكن هو يفكر بالكيلو. وفوق الكيلو، يعني كتب كبيرة جدا، ولكن ويوزع هذا الكتاب إلى شوية في أمريكا، ولكن أشرح شيء على النشر الأكاديمي أو في النقد الذاتي في أمريكا. كما أنا أشتغل كثير مع دار نشر جامعة برينستون، ووالتر ليبنكوت من أسرة في المجال النشر مهم في أمريكا. والتر ليبنكوت مرحوم كان يشرحني هذا منذ 10 سنوات عن البست سيلر في اللغة الإنجليزية في المجال الأكاديمي. هذا يكون كتاب يبيع 1500 نسخ في سنتين. ماشي بحال الفرنساويين يبيع الكتب الأكاديمية مثل خضروات أو شيء يعني بسرعة، ولكن في أمريكا 1500 ونحن
300 مليون ناس في بلدنا، ولكن من هذا 1500 هذا الذي يقرأ الكتاب كبير ولكن واسع وعميق في مفهمهم، وبيشرح هذا بين الطلبة أو في المقالات النقدية في النشر أو في المجلات أو شيء، يخفف الأفكار وينشر أو يوزع هذه الأفكار إلى العالم، يكون أكبر من هذا مع الوقت والصبر والمقدر ليقرأ هذا في الأصل. وهذا مهم لما ننسى عن مثلا هذا الكتاب، وهذا كتاب أخف من الكتب باللغة العربية، ولكن حتى هذا يكون الكتاب الأساسي للأفكار الدكتور محمد لمدة طويلة، ولكن النشر حاجة، ولكن زيادة أو تكميلي للنشر هذا مهم عن بعض الناس مثلكم والآخرين يكونوا مستعدين ينشر أو يقرأ هذه الأفكار لهذا المستعدين ليسمع هذا. أوكي. بالملخص نقول أن أولا الترجمة صعبة جدا، والكتب مهمة. أنا كنت أقرأ بعض الكتب في العلوم السياسية والعلوم الاجتماعية، يطلب مرور كثير من الوقت لينشر في اللغة الثانية. كنت أختار أيضا كتب مثلا بيير بورديو مثل هذا، نفس الشيء مع تعطيل مهم جدا لترجمة إلى اللغة الإنجليزية، أو نفس الشيء مع أغلبية الكتب من اللغة العربية إلى اللغة الإنجليزية. حتى طه حسين كان ينشر الأيام إذا قلت في السنة 30 أو 32 كذلك، أو 932 ينشر الكتاب أول مرة في اللغة الإنجليزية في 49 في النشر محدود للتوزيع شوية في مصر فقط، وفي العالم الإنجليزي الأوسع من هذا في الستينات فقط. وهذا طه حسين كاتب مهم جدا في الوقت ماله، ورواوي نوفلست أدبي هذا نوفلست. أوكي، شكرا. والتوزيع الأفكار الدكتور محمد، وهذا يعني الموضوع قدامنا الآن، حتى هذا كان يطلب منا الصبر. أقول لك شيء يعني ذاتيا على كيف أنا كنت أكتشف الأفكار محمد شحرور أول مرة. أولا معايا كانت مقالة صغيرة في مجلة مشهورة الإيكلمان، مجلة شعبية في سنة 93 و5 يونيو بالذات، وقت مناسب لي. نقاش هذا كان كنت أشوف هذا بعد الأيام قبل ما أنا رحلت إلى الكويت، وهذا أسهل ألقي بالكتاب محمد شحرور في الكويت على نيويورك. في نيويورك هذا ما كان يوجد أي نسخة، حتى في أمريكا وهنا في الخليج أو في الكويت. أولا كان عندي ضريبة من وزارة الإعلام، أنا طلبت منه، أنا بديت أشتري نسخة من كتاب القرآن المؤلف محمد شحرور، اديني من فضلك إلى المكتبة الدينية
كنت أزور 2 أو 3 من مكتبات الدينية، وفي كل واحد منهم أنا كنت أسمع محاضرة ضد دكتور محمد. واحد كان يقول لا، عندي الكتاب وأبدا ما يكون عندي الكتاب، هذا حرام. المؤلف يقول أن هو مسلم ولكن هو كافر. أشكرك قلت لي هذا، حتى أنا كافر. ولكن أنا سألت صاحب المكان، وكيف أنت تعرف أن هذا الكتاب عنده يعني أفكار من الكفراء إذا ما قريته؟ شيخي كان يقرأ الكتاب وأشكر. وبعد هذا نفس القصة مع المكتبة الثانية وثالثة. وبعد هذا أنا كنت أقول عند الدريور السائق أديني من فضلك إلى المكتبة غير دينية، وكان يؤدي إلى مكتبة كفراء، ولكن أفضل من الكفراء المكتبة من المهندسين. وهناك أنا شفت ماشي 5 أو 10 نسخ من الكتاب، ولكن يمكن 300. ولاش أنا شفتهم في التوبة قدام الناس. وبعد كنت فشلت في 3 مكتبات. أنا سألت صاحب المكتبة وعلاش عندك هذا يبيع بسرعة بالتالية. وكم نسخ كتاب اللي عندك الآن؟ تقريبا 300 قال لي، ولكن يبيع بسرعة. ولا أنا أعرف كثير من الكويتيين الآن لسبب وظيفي يأتي إلى الكويت 4 أو 5 مرات السنة. أنا أعرف من المهندسين هناك علاش الكتاب كان مهما جدا في هذه الوقت. ولكن بعد هذا وكان عندي نسخة من الكتاب، أقدر أقول لك أن هذا كان يطلب مني تقريبا 6 أسابيع. 6 أسابيع. كان عندي اللوكس المقدار اللي يركز على هذا في مدينة طنجة في هذا الوقت. ماروكو. بماروكو، أيوة. في هذا الوقت، وكنت أقرأ هذا صفحة لصفحة. المجرى كان صعب إلي لسبب بعض الحاجات مهم إليك كعرب، وعرب يعني مولود في أواخر الثلاثينات في 38، ما كان يعني عادة في ديتنيان بنفس الطريقة. وفي مذاكراتي أنا كان عندي نسخة في صفحة عن مذاكرات على الأخلاق، وعلى الهامش مذاكراتي على علاش هو يطول الكلام على هذا الموضوع. وأصعب شيء لي مثلا كانت هذه الكتاب داخل الكتابة جعفر الباب. وأنا كنت أقول لي سبب أنا أقرأ ما أقرأ شيء بسرعة. وأنا كنت أشتكي لواحد زميل الغربي، ليش هذا يعني ما عنده نظام، وهو يدافع يعني هذا شيء على العلوم اللغوية. وكان يردني صديقي المغربي وقال سي إيكلمان، عندك الخزانات الكتب مهمة جدا مع الفوتنوت، يعني مذاكرات تحت التكست أو شيء. تقدر تمشي للخزانات الكتب تشوف واحد كتاب ثاني بلا صعوبات. ولكن نحن هنا في العالم العربي ما عندناش توزيع الكتب حل عندكم مثل اللي عندكم. وهذا يكون أفضل إذا داخل نفس الكتاب يكون شرح على العلوم اللغوية، وهذا مهم لأفكار من شيء ثاني. ولكن شوية بشوية، وحتى من تجربتي في الكويت
أنا بديت أفكر على مين يقدر يقرأ كتاب مثل كتاب القرآن قراءة معاصرة. وكنت أكتشف بعد كتب أخرين بعد شوية، بعد سنة سنتين، مثلا القرآن والفرقان مع نفس الأسلوب في لونه وكذلك. بديت أنا أفهم أن المعارضة ضد أفكار كان أفضل من ريكلام أو من الدعاية للكتاب. هذا كان كان يجيب الانتباه، يثير الانتباه إلى الأفكار. أوكي، هذا باللغة العربية. مهندسين مهم كقارئين في كتبك. العلماء التقليدية ماشي كثير في هذا الوقت. الآن أنا أظن أن حتى أنا ما أريد أقول المحافظين فقط، لسبب أن حتى اللي عندهم بين قوسين المراجعين في حلقة مهمة جدا الآن، ويمكن بعضهم يقدر يبدي أن يقرأ أفكارك. وفي نفس الوقت بعد إقامتي القصيرة في الكويت وأطول في تنظيم، أنا كنت أنشر شيء Islamic Liberalism Strikes Back، مقالة صغيرة يمكن 10 صفحات أو شيء. أرسلت لكم PDF من المقالة بعد شوية. Islamic Liberalism Strikes Back كان يترجم إلى اللغة العربية بعد سنة إلى رد الليبرالية الإسلامية. وكنت أحاول لأقرأ هذا، ولكن إذا أنتم تقرأ هذه المقالة لابد تشوف الإيرورز في الكتاب، ما يكون شيء. ولكن أظن أن أغلبيته كان يحاول ليفهم الشحرور، ولكن بنفس الوقت كان يهمني أن يشوف كيف الكتاب مثل كتاب القرآن، كتاب بلا لون ملون مثل هذا أو شيء، كان يثير الانتباه كثير من الناس في الوقت وين الاتصالات الحديثة كانت تبني يوميا تقريبا في أحمياتهم. وما كانت عندك في هذه الوقت مقدر يتكلم على التلفزة شيء. زميل لنا سعيد رمضان البلطي كل أسبوع كان عنده المقدر يتكلم في التلفزة السورية، ويوسف القرداوي لابد زميلكم كان يتكلم على التلفزة كذلك، ولكن كان أصعب لأي واحد مع الأفكار أخرى مع هذا. أوكي، بعد هذا ما أقول كثير، ولكن لاحظ مرور الوقت. أنا أقرأ الكتاب في 92 أنشر شيء على هذا، ولكن النشر أندرياس تعرف وأنت النشر حتى الشيء يكون يوجد في السوق، هذا ما يقصد أن كل واحد يقرأ هذا. كيف يثير الانتباه إلى الناس، هذا أهم شيء إليكم. في 98 أنت جيت ولابد ميسا ولكن ما تنسى القنصل on foreign relations in 1997. شكرا. أنا أوكي في 97 شيء محدد، يعني ندوة، ماشي ندوة بالضبط، ولكن القواعد في القنصل on foreign relations تسد الباب، ما تسجل بشيء ولكن تتكلم بالحرية to be free مع ما يتسجل شيء. ايش نقول لك، في العالم نيويورك الأسرار والنشر إخوان متكاملين، يعني مع عدم الإنشاء أو عدم المقدر اللي يقول محمد شحرور قال هذا وهذا وهذا، الصحفيين
والسياسيين ومن غيرهم يقدر يتناقش على الأفكار مع الحرية وما يخاف على واحد ياخذ كلمة كلمتين ليكون شيء ضد واحد. المقطع هدفهم كان ليفهم بالشيء. أوكي، بعد هذا بعد محاولات بجنبي أنا ليترجم دكتور محمد، ولكن بعد إمكانيات لينشر بمقالات صغيرة، والمقالة الصغيرة مهمة جدا للتدريس وتوزيع الأفكار. وبعد هذا كما تقول أنت الإمكانيات تجلس مع الميدل إيست ستاديز أسوسيشن، اجتماع كبير من الناس في هذه الوقت، وكنت في أمريكا ليشرح أفكارك. ولكن في هذه السنة ما ننسى أن أغلبية كتبك يعني كتبك كانوا باللغة العربية الآن أو سيوجد في هذا الشهر يمكن أو في شهرين في السوق أو في التوزيع وفي المكتبات الكبيرة في أمريكا. ما ننتظر من الآن فوق، ويمكن نركز على هذا في مناقشات اليوم. أنا ما أعرف إذا هذا الكتاب كيلو أو كيلو و200 جرام. كيلو 200 جرام. شكرا. Yes. أوكي، كيلو و200. وثمن ما ثمن للبيع في الكيوسك مثل حبرماكس. سيوجد هذا الكتاب والأقلية سيبني مثلا الحلقات الدراسية في جامعات وحلقات دراسية مثلا من المجتمع الإسلامية مثلا في واشنطن في واحد فرقة مهمة لابد يبني على هذا، ومن هذا سينتشر أهمية الكتاب. زيادة هذا يكون مقالات نقدية عليها ماشي في مئات من مجلات مثلا، ولكن شيء ما تأثير. أنا أظن أن يكون شيء في Times Literary Supplement في لندن. هذا يمكن في العالم الإنجليزي أو في العالم هؤلاء الناس يتكلموا باللغة الإنجليزية أهم مجلة في العالم. مثلا مع هذا الكتاب لابد بعد الويب سايتس أو بعد الشات رومز من المسلمين يكون ضدك قبل أو معك أو شيء مثل هذا. هذا يمكن يساعدهم ليفكر على كيف نقدر نشرح الأفكار للعالم أكبر من هذول الذي ينظم الأفكار الآن. أنا آسف أنا كنت باللغة الإنجليزية أنا أقدر أقول نص ساعة بالضبط، ولكن باللغة العربية ما عندي نفس المقدار اللي يخدم. شكرا. إذا كان أي واحد عنده أي سؤال. أيوة. You summarize the ideas about Shahroor in the book. That's his. Simplify. أندرياس ما بعد مع المسافات في هذا كان يمكن أهم شيء في هذه الترجمة. هذا كان وين هو يضاف مع شيء مثل 444 أو شيء مثل هذا من footnotes. فكرة ليشرح لهذول الناس ماشي متخصصين في تفسير القرآن أهميات الأفكار والمعارضة إليه في نفس الوقت. مثلا الدكتور محمد كان يقول لي عدد مرات أن هو كان عنده الاختيار أما ليشرح أفكاره أو ليقرأ 50 كيلو من معارضة، وأنت كنت تختار أن ما تقول شيء
كثير المعارضة إلى بصفة العامة to continue in your work. وهذا يعني شيء مهم جدا في ال public relations، العلاقات العامة. مثلا الآن في جامعتي ومع الكويت في واحد phrase عندنا catching the keys. أشرح هذا مهم باللغة الإنجليزية. إذا واحد يقول شيء قبيح إلى الواحد الثاني، عجبك الزنا؟ عجبك الزنا دائما. إذا أنت تجاوب هذا يقول لا سيدي ما صدق الزنا، ما عجبنيش الزنا. أو تضرب أمك دائما، لا زال تضرب أمك؟ لا سيدي ما أضرب أمي. You catch the keys. هذا أنت ما تقدر تقول هذا الذي تريد تقول إذا أنت تجاوب الأسئلة مثل هذا. وفي أي واحد يكتب أو يشرح أفكاره عنده نفس الشيء. أما أنت تشرح وليها أفكارك أو أنت catch the keys، أنت تجاوب إلى كل واحد يقول هل وقتاش يعني بديتي تتكلم مثل الكفار؟ إذا أنت تقول أنا ماشي كفار كافر، you lose، ما تنجح أبدا. أفضل شيء أن تزيد. وهذا مهم جدا أظن أن حتى في التوزيع أي أفكار جديدة مثل هذا. إذا واحد يدفع الحاجات ويقول لا ما أقصد هذا، أقصد حاجة ثانية، ما تنجح. أفضل شيء أن تركز على شيء ويكون عندك مثلا في مانشستر 5 أو 6 نقاط تكون على ذهنك 5 و6. وحتى واحد يقول لك مثل أنا ألحق الآن ولكن هل لا زال تضرب أمك؟ أنت تقول أشكرك أن تسوي لي شيء على الأهمية الأسرة في المجتمع المعاصرة. ما تجاوب مباشرة، أنت تغير الأمر لتشرح هذا الذي لابد. بناء على طلبي أنا بعرف لغتين، الإنجليزي والروسي. بدي على أنا حي أنا طيب يترجم للإنجليزي ويترجم للروسي لأنه بقدر دققه. لا شو قال لك؟ وقال لك ماكس فيبر ما بعد ما مات اجوا بدهم يترجموا كتبه ما تلخبطوا. هلا انا شو قلت له بالروسي؟ في عندي زميله روسيه بدمشق بتعرف عربي منيح، خلال 5 سنوات ترجمت الكتاب الاول كما هو بالروسي تحت اشرافي، يعني تيجي بتقرا لي بقى انا اصلح لها انه لا هيك هي. هلا الايه اخذتها الايات تاخذها من مصحف روسي معتمد مترجم للروسي معتمدين الازهر او مكه او معتمد. الايات هيك بتتاخذ مثل ما انا باخذها من المصحف. قل له بالنسبه له قلت له هذا الكتاب بدي انجزه ما بدي ترجمه. يعني انت بتاخذ الافكار بتانجلزها، يعني قلت له المؤلف انجليزي بتقدمها بشكل راقي، يعني لا ما بدي للسمبل، بدي يعني لازم يكون كتاب اكاديمي بعدين بتبسط قد ما بتكون بسيط. الافكار تصير مضبوطه بانجليزي والايات بتاخذها من يوسف علي او من مصحف معتمد معتمدين يعني ما حدا بيحتاج عليه. تاخذ ايات من هيك شرحنا بيختلف مثل شرحي، اخذ الايات من المصحف اشرحها بطريقه ثانيه بالشرح انا حر تماما. فهذا اللي صار، يعني الكتاب مستوى راقي لانه هلا عم يقروه عم يتعبون. هلا في ناس عم يقروه انجليزي يعني وامريكان عم يتعبون مو سهل، وقالوا انه بس يعني عم يقدروا. شو قال لك؟ قال لك الكتاب الاكاديمي البيست سيلر احسن مبيعاته 1500 سنه بالولايات المتحده. الكتاب الاكاديمي هذا اكاديمي بس رح تكون مبيعاته اكثر. But we still have a problem, Dr. شحرور, and I عم جاوب على السؤال. and I mentioned that before to Dr. Andreas, and I will say it again to Dr. وديل about the translation of the Quran.
we will find a problem when anybody who will read the book and he goes to Yusuf Ali translation or any other translation, and they find that the pen is that al-qalam, it is a pen, and like the verses of Quran which we use, we corrected it in the explanation. But we need to translate. Yeah, to translate. This is another. We'll start this. I'm still about that, Dr. This is another proof. That's the reason why we had to give in footnotes. Yeah. Footnotes. You know, maybe this is a better example than my bad ones of "Do you beat your mother?" of catching the keys. One way that you catch the keys with Dr. Shahrour's ideas is somebody saying, "Oh, look at this in translation. You don't even use the right translation of the Quran. There is no agreement." But you see my point. For you, I mean, when I did a small translation of that little booklet in Damascus, Abu Salam made a very good point with me. He said, look, use this particular Syrian translation or meaning of the Quran. It often was not the best I have seen, but I said, I want to get at the other ideas. It's good enough. And let me be consistent and say, I'm using this translation so that I don't catch the keys. Now, there's a problem when you translate, you take one of the others. I agree with you. Arbery's translation, once upon a time, was okay. Now there are better ones. And if you choose one, somebody is bound to say, why choose that one? But the audience you want to reach is not those that are going to look at each little word. You want to take care to do the best you can with choosing a translation, but you want the ideas to flow so you can do it. And so maybe it's all you need to do is to say once or twice, but this is how people will continually attack and say you're not using the right translation. Now, if you want to argue on given points. But there was this long television program that Dr. Shahrour gave in Arabic. I remember I never could finish it because it was a woman who night after night, I don't remember who she was, would read a passage of yours. What do you mean by that? I think you were wrong. You could use that in Guantanamo to hurt people, I think. But the thing is, it was not the way you read. The best way, if I wanted to criticize you, which I do, the way I would do that, the first thing you must do is you try to make the argument as clear as you can and get someone to agree you're being fair with it. And then you say, well, here's where I disagree with you. Now, in my case, I don't disagree with the structure. There are some parts that you will find very hard to present in English of Dr. Shahrour's work, the section on inheritance between men and women. I don't have a better way of doing it than Andreas's approach, but most people will want to read the summary. And the important thing is to remember that it is a different way of looking at equality between the two genders. That's the first point. The second point, it is something not mentioned by others. The third point, by fiqh, most of the fuqaha. The third point to mention is that you say there weren't the same developed ideas of mathematics at the time, but then when your notion of development, as you said Friday, is different than that of many. It's a basic belief in evolution. Mm-hmm. Just as there is an evolution of the sciences,
there's an evolution of society. Yes. Now, this is where I do criticize you, but it is not to demolish your argument. It's to say, is there a way we can say that without using 19th century ideas of evolution of societies? But that's a side point, al-hamish. And there's a way that you don't change what you're doing, but there's a way you can explain it to say, look, this is how you began to look at the text, the Quran, in a different way. You are looking at changes in society. You can leave aside the question of society is more complicated in some ways, but that's another issue. The point is that katabir majazi, as a big metaphor, evolution is important to you, but it is not central to your argument. So what I'm doing, I take your ideas. There's some where I know people will not agree with you, but I'm able to say, let's understand them as you understood them in your own development. Fine. There are some things you don't have to agree with, but those are not central to the argument. What is central to the argument is using critical reason. One. The second thing that's critical is opening up the sense of what it means to be a Muslim. Not everybody will be happy with your phrase of Muslimin al-Mu'minun, al-Muslimin al-Yahudiyin, or Muslimin al-Masihiyin. However, when you look at the other ideas that are capturing the world now, such as Fethullah Gülen's ideas, there's the mystical part, but his followers are not mystical. His followers are engineers and people focused on science. And Gülen is trying to say many of the same things, not in the same way, but in a way that reaches others. And one can learn something from how he does it, not to become like Gülen. You can't. There is that part of people looking at him like a sheikh, although he is very modest about what he does. But looking at some of these other ideas helps. Nasser Hamid, he says, I always use his full name, Abu Zaid. But the interesting thing about him is that when he was attacked in Egypt, everybody was reading him. And he's a dear friend of mine. But you have to ask, is everybody reading him today? No. And this is what I mean by environmental scanning. Limada. When did he get the attention of a lot of people? And we all respect him, I think. He began. When did his kind of autobiography come out? Was that no, not 99. It came out more recently. He did a book in German. My thing is, at one point, what we can learn from him, at one point, people were writing articles about him, and we're seeing what he was doing of critical. Now, this is my point, and this is what Dr. Muhammad himself said before. You're now at a critical stage where you have produced 5 kilos of books, maybe 6. My publisher told me, one book he published in 1990. Said me, listen, your book, the first one, will be sold in 2090. Much more copies from 1990. He told me this. That's good, and he's right. That's the one I met in Damascus. Yes. Yeah, but now the real challenge is, and this is why I mentioned Nasser Abu Zaid. Here you have something very interesting with Dr. Muhammad in terms of an attempt to go through an understanding of the Quran and of Islam in a much more comprehensive way. How can the basic ideas of Dr. Muhammad
remain central as times change and as one reaches different audiences. This is a real challenge. The dialogue inside the ideas, or the dialogue with the ideas, because I think that Dr. Shahrour, let me, I know your mind, but I think this is possible. I think the best compliment you can give to work is to build on it. In other words, not just to write articles on the meaning of chapter 5, the meaning of chapter 6 or anything, but using these as a basis, as you seem to be doing, to say, now let us talk in a more engaged way about Islam and human rights. But not just research, because research without communication, regular communication, gets cut off. In other words, you can do good work, but finding, and this is the hardest thing to do and unpredictable, it's like you deal with the press, and you have to be able to roll with it. And when you have those things, when your work is looked at in that way, or Dr. Muhammad's, that helps you, because you can see where you can strengthen your ideas or make them easier to communicate. It's when you wait and you just produce, there's some of my friends who think they can go in a corner, talk to nobody, and 3 years later produce a book. These are not the best books. The best books are where you balance your research with going to audiences and having some people say, we don't understand you, or you're missing something, or you're not reading X, Y, and Z. That's good. Sometimes, the questions, the commentaries are not helpful, but they help you understand what your audience ought to be. And it's the same thing with Dr. Muhammad's work, because there's an image I used with Dr. Muhammad in 1996. It was Kant's idea of public. His idea of public is sitting in a coffee shop in Vienna where you read a newspaper with ideas in it, and you don't know whether the author of the idea is a priest or the king or a wealthy, powerful businessman. You just see the ideas and you say, that's good, that's nonsense. That's good, that's nonsense. As soon as you know that it's the Pope or the king, then you shut up. You just say, yes, and you kill it. But the real public space is where you have ideas you debate about. And this is his style, I think, in my view. That is your style, and that's the style you want for contemporary thought too, so that without saying so directly, you go across against the sorts of things I constantly hear when I talk in the United States or elsewhere, or even sometimes in Morocco, of people saying, Islam kills critical thinking. Islamic studies just teaches you how to obey and doesn't teach you how to think. One used to say that about Catholics, and one still does sometimes, but it's just not accurate. You want to be able to show people that the same critical debates about human rights, gender, the meaning of freedom, are occurring by those who are Muslims, as is occurring amongst people who have other religions or for own religions where they're not religious. You want to deal with all of this. Yeah. The more important thing, I think, is that one can argue about ideas. But the harder thing is that for some very basic ideas, as your question number 3 says, concerning faith, gender, sexuality, these aren't just ideas you change with reason.
They're part of you. They change, but slowly. In my country, in the 1950s, there was one idea of family: man, woman, children. Period. Now, even in our laws, everybody won't agree with that, but it's the use of things you would not have thought of 50 years ago. Partners, children. There's still the structure of family, kind of, there. But it's in a different setting. Only one American out of 5 young people get married. And over half those who get married get divorced within 5 years. In the 1950s, you almost never heard of divorce. In the 50s. Yeah, and the important thing here is not just the marital family. Now there are very different understandings of these things and how they change up. And what is happening with Dr. Muhammad, I think, leave aside family, but he is talking about a way of approaching religious text, which is just as much of a change, and it's not going to happen overnight. It's like water dripping on a rock. There won't be just one big Maoist change. Even what we know now from Turkey, what Ataturk thought he could do by just having people get rid of the tabush and putting on a hat. Because force, everybody in public would put on their hat, and the women would remove the veil. But we now know that there were deep forces in society that are working themselves out. Your second question, reaction in Arabic and English. Short answer, it is different. But where I would look for the change is keeping in mind that a lot of Muslims now argue in English and not in Arabic or Urdu and so forth. I think we all have watches, and the watches say it's 3 o'clock. شكرا. نصل إلى ختام هذا الفيديو ونعدكم بالمزيد. تابعونا.